الخبز بالزيتون والزعتر احلى حاجة تخدموا بها المراقي والطواجن نتاعكم. اروح نوريكم كيفاش نخدمه. وفي الخبز والمعجنات نخدم بفارينة ماما الحمراء من نوع la T55. هذا النوع يساعد بزاف تاني في نجاح المخبوزات كيما البيتزا والبغيوش. نغربلها ونزيد الحليب en poudre، الخماره، السكر، الملح والزعتر اللي غادي يمد للخبز بنه وريحه شابين بزاف. نخلط النواشف ونجيب 100 غرام زيتون خضر بلا علفه ونطحنه، نزيدها على ال mélange تاعي ونخلطه مليح مع les ingrédients الاخرين. المقادير تلقاوهم تحت la vidéo. وباش نزيد نفحفح الخبز تاعي ندير صبان تاع زيت زيتون من النوعية المليحه، نشمخ بالماء دافي، ودائما الماء دافي parce que سخون يقتل الخماره والبارد ما ينشطهاش. نخبط العجينة تاعي مده دقيقة ونص وهذا مكان باش تتليسا وتتجانس، وعملوها كيما عجينه السفنج ولا الخفاف. غطوها بالبلاستيك وخلوها تخمر في بلاصة دافيه مده 45 دقيقة. العجينة غادي تتريبلي ال volume نتاعها وكيما راكم تشوفوا راهي تتلاصق. Alors لازمني نرش الفرينة في le plan de travail وفي يديا باش نقدر نتعامل معاها facilement. نقطع عجينتي ل 12 طرف parce que هاد العجينة غادي تمد لنا 12 خبيزه. نحربش كل طرف ونشكل bracelet هكذا وبكل سهولة، والبلاصه اللي يتلاقاو فيها النهايات دوك نوريلكم كيفاش تسوديوها، و bien sûr نبعد بيناتهم باش ما يتلاصقوليش، ومن بعد ندهنهم. هنايا غادي ندهنهم بيضة كاملة ونسمها بشوية زيت زيتون تمد une brillance وبنه شابه للخبز. دهنتهم مليح ورشيت على كل حبه شوية زعتر، ونجيب زيتونه ونرشقها في بلاصة la soudure باش الخبيزات ما يديفورماوش كي يكونوا يطيبوا. طيبتهم في كوشة حامية بزاف مده 8 دقائق. Bon هنايا كل واحد والكوشه نتاعه وكي موالف يطيب فيها الخبز. انا المهم 8 دقائق كانوا كافيين باش يقلبوا لي الدار بريحه الزيتون والزعتر، واحد الدفا واحد الجو ما نحكي لكمش. بصح برك المشكلة مع هذا الخبز هو اني نهار نديره ما ريزيستيش، ناكله وحده ومن بعد ما نقدر لا نفطر لا نتعشى. جربوه ودرك تفهموني. À la prochaine.